العناية تبدأ من صيدلية أوتلت. تعالوا نتعرف على روتين العناية بالبشرة للنساء الحوامل بمنتجات آمنة وصحية وخالية من المواد الضارة بأفضل المنتجات من براندات عالمية أصلية ومخفضة. ونبدأ بالغسول المنظف للوجه من فين كريم مناسب لكل أنواع البشرة. مرطب بيوديرما أتودريم مناسب حتى لحديثي الولادة. سيرم فيتامين سي آمن للحامل يفتح كلف الحمل ويعطي نضارة من لاروش بوزيه. وسيرم الهيلورونيك للترطيب العميق وملء الخطوط والتجاعيد من فيشي. واقي الشمس بطبقة حماية معدنية فيزيائية من تايزو وفيتامينات المغذية للبشرة. لا تشيلين هم العناية بالبشرة وانت حامل. مع صيدلية أوتلت نهتم بك وبطفلك ووفرنا لك كل ما تحتاجينه تحت سقف واحد وبالتطبيق الإلكتروني.